عرابي، والله عرابي منيح. طالي بس. أكبر إثبات. شو بهاي الإشارة؟ www عراب اللي هي arabba.it. فكرة فيش فرق بينه وبين عرابة البطوف إلا شغلة واحدة، إنه عرابة البطوف فيش ليترون إنه فيها عتشوب، وهي فيش فيها عتشوب، صارت هسه فيش فيها عتشوب. فهيك بيكون في ترون لعرابة بطوط، وما تبقى هو نفس الشيء. بطيخ برضه والله، بتعرف شو بطيخ فيش فيها، هاي شغلتين، بطيخ فيش فيها صح، وخيار طمرة، خيار طمرة والله يعني بتعرف كيف.